هكذا إخوة الإيمان نقلنا إلى أسماعكم شعائر صلاة العشاء. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. بعد قليل إن شاء الله سوف نشهد صلاة التراويح جماعة في بيت الله الحرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إخوة الإيمان، رمضان هو شهر القرآن، فحري بالمسلم أن يكثر من قراءة القرآن في هذا الشهر الكريم، اقتداء بسنة المصطفى صلى الله عليه وسلم وسنة صحابته الكرام الذين كانوا في هذا الشهر الكريم يكثرون من ختم القرآن تقربا به إلى الله سبحانه وتعالى. وعلينا ونحن نقرأ القرآن أن نتدبر معانيه ونعود أنفسنا على العمل بما فيه حتى يستقيم سلوكنا وتهيأ أنفسنا باتباع أوامر الله واجتناب نواهيه. وعلينا أن نحرص على أن يكون كتاب الله بين أيدينا قراءة وحفظا وتدبرا. إخوة الإيمان، نعيش في كنف هذا الشهر الكريم بعطاياه المتجددة وفرصه المتاحة لمن يبتغي أن يعب من معين الإيمان الذي لا ينضب، ومن الحسنات الثرة التي أمامنا وبين أيدينا نتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى. وهو شهر الخيرات، شهر المكرمات، شهر الحسنات. أوله رحمة، وأوسطه مغفرة، وآخره عتق من النار. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من عتقائه في هذا الشهر الكريم، وأن لا يردنا خائبين. दहलवी रेमेडीज का ब्रेनो, जिसमें है खजूर, आंवला, बादाम वगैरह, जो आपको दे माह रमजान में अंदरूनी ताकत व कुव्वत। दहलवी रेमेडीज का ब्रेनो। हमारा पैगाम तमाम अहले खाना के नाम रमज़ान के मुक़द्दस महीने में रमज़ान अल मुबारक भाईचारा और बाहिमी मोहब्बत का दर्स देता है। स्वीट्स आपको माह रमज़ान अल मुबारक की आमद पर खुशामदीद कहता है। राणा स्टील इंडिया लिमिटेड, फैब्रिकेटर स्टील पहली पसंद, ज्यादा मजबूत, ज्यादा लोड उठाए। राणा एंगल, चैनल्स और डी आयरन। राणा, बस नाम ही काफी है। واغفر خطيئاتنا ونسألك الدرجات العلى من الجنة يا رب العالمين. أيها الإخوة المؤمنون، هذه هي حشود الرحمن من الذين وفدوا إلى البيت الحرام منذ وقت مبكر، يحضرون فيه صلوات الفروض المكتوبة، كما أنهم فيهم من يقوم بأداء العمرة في هذا الشهر المبارك لما لها من أجر كبير، فيطوفون بالبيت 7 ويسعون بين الصفا والمروة 7، مصداقا لقول الله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إخوة الإيمان، لقد طلبت الجهات المختصة من العمار أن يخففوا من مجيئهم لأداء العمرة إلى بيت الله الحرام في هذا الموسم المبارك، نظرا لهذه المشاريع العملاقة الكبيرة التي يشهدها المسجد الحرام. وسيكون من منافع هذه المشاريع إتاحة الفرصة لمزيد من الحجاج والعمار أن يأتوا لأداء مناسكهم في أمن ويسر وسهولة. فالمملكة العربية السعودية بقيادتها الرشيدة لا تألو جهدا وتبذل الكثير من أجل أن توفر لعباد الرحمن المكان المهيأ لاستقبالهم في بيت الله الحرام، ليؤدوا مناسكهم وعباداتهم في خشوع وفي راحة وسلام وأمان. هذه هي الكعبة المشرفة، وهؤلاء هم الذين تعلقوا بأستارها، يدعون الله سبحانه وتعالى، يرفعون أكف الضراعة إليه، لهم مسائل يرفعونها إلى الله سبحانه وتعالى مباشرة، وهو يجيب دعوة الداعي إذا دعاه. وهذا هو الحجر الأسود، قبلوه من الذين يطوفون بالبيت العتيق. الآن صلاة القيام. صلاة القيام أثابكم الله. الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين، إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم، فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم، وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، يقولون هل لنا من الأمر من شيء، قل إن الأمر كله لله، يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك، يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم، يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك، يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا
سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وما كان لنبي أن يغل ومن
يغل ليأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد
الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. दहलवी रेमेडीज का प्रेनो, जिसमें है खजूर, आंवला, बादाम वगैरह, जो आपको दे माह रमजान में अंदरूनी ताकत व कुव्वत। दहलवी रेमेडीज का प्रेनो। हमारा पैगाम तमाम अहले खाना के नाम रमज़ान के मुकद्दस महीने में रोज़े से रूहानी और जिस्मानी फ़वाइद हासिल होते हैं। स्वीट्स आपको माह रमज़ान अल मुबारक की आमद पर खुश आमदीद कहता है। عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله خيرا لهم بل هو شر لهم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات
سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. الله الله أكبر. سمع الله لمن حمده.